مهدي. سيد والله ما مسوي شيء. سيد. دقيقة دقيقة. سيد والله ما مسوي شيء. اقعد. سيد والله ما مسوي شيء سيد. يعني ليش هيجي هذا يدمغ على راسي؟ لك ليش هيجي ليش؟ اكو واحد يقتل امه وابوه ليش؟ هذول مربوك، امك شالتك ببطنها 9 اشهر، ليش؟ ليش ما تتناكر الزاد والملح عليك؟ سيدي شنو السالفة طيتها بالقصة سيدي؟ والله ما كاتلهم، بس انا اقول لك كل ما طيتها طلقة بالقصة كملت السالفة، بس طلقة هاي. لك بس طلقه، مو بس طلقه، ما شايل شيء، بس طلقه شنو بس طلقه؟ بس طلقة سيدي. لك بس طلقه شنو؟ بس طلقة. لك والله انت محكوم عليك بالاعدام سنة و6 اشهر عشان تطلع عبد الموت. يا سيدي ليش بالاعدام ليش؟ يعني قل لي طلقه حطها بقصتك يجوز، قل لي ارشك بالنعال يجوز، بس سيدي بس مو تعدمني سيدي، تراني يتيم والله يتيم، يعني تعدمني انت ليش؟ لك يتيم شنو؟ حتى دمعة. لك يتيم شنو يتيم؟